عمر ما كان التقييم بالارقام لا عادل ولا واقعي. في لعيبه كتير بتتظلم بسبب التقييم بالارقام، لان اللي بيقيمها مش شايف الصوره كامله ولا واضحه قدامه. فالسكاوت الشاطر هو اللي يعرف ان اللعيب مش مجرد رقم ولا احصائيه، هو عنصر في منظومه كامله حواليه. فبعيد عن المنظومه الكامله، بعيد عن لا ما بين ال 11 كمان اللي معاه، فالموضوع اكبر من مجرد رقم ولا كده. فالسكاوت الشاطر عمره ما يبص على هدف حلو ولا اسيست، لان انا هبص يعني كسكاوت شاطر هبص على الموسم كامل عشان اجيب لعيب. مش هشوفه من هدف كده ولا اسيست توفق فيه جامد، فهشوفه على مدار الموسم او مدار نص الموسم على الاقل، لو يعني انت مستعجل. لان انا هشوف قراراته، التزامه، تحركه من غير كوره، تاثيره في الملعب، تاثيره على الفرقه من غير الكوره، آه عامل ازاي وهو بيلعب على ارضه قصاد فرقه اضعف منه، قصاد فرقه اقوى منه، عامل ازاي لو فرقته اتاخرت بهدف، عامل ازاي لو فرقته اتقدمت بهدف. في عوامل كتير قوي عشان تشوف اللعيب. يعني على سبيل المثال ما تجيبليش مثلا مدافع تقول لي ارقامه حلوه، هي اصلا فرقته بتدافع، المدرب بتاعه راكن الاتوبيس ورا معاه، اصحابه مغطيينه وزمايله فعلا مغطيينه، فشكله بيبان حلو وتيجي تقول له كويس. على عكس تماما نفس المهاجم في نفس الفرقه بيدافع تقول لي ارقامه ضعيفه. ارقامه ضعيفه لان ما بيجيلوش غير كور قليله قوي ان جات له اصلا، تساب قدام لوحده. انا بكلمك في الكره الواقعيه بقى في الملعب نفسه. ما تجيش تقول اصل في طرق لعب وبتلعب بطريقه بحيث المهاجم يوصل، لا. في مهاجمين بيبقوا لوحدهم اصلا بسبب طريقه اللعب العقيمه او ظروف فرقته، فتيجي تقول المهاجم ده مش كويس وتصيد في المدافع. على العكس صحيح تماما، نفس المهاجم لو حطيته فرقه بتهاجم او مهاجم زيه زميله يمكن زي امكانياته او اقل منه، محطوط مع فرقه بتهاجم اصلا بتنافس عايزه تصعد او كده، فتيجي تقول ارقامه حلوه، ما الفرقه كلها بتساعده تحت، تقول لعيبه كوره عايزه توصله، لعيبه كوره بتجيب له ضربات جزاء وتديها له، ففي كذا. على العكس صحيح مثلا نفس الفرقه اللي بتهاجم تجيب له مدافع لوحده فممكن يدخل هدف بسببه، فتشيله الليله انت تقول لا ده الراجل ده كمين. على العكس هو اصلا متساب لوحده في الخط لوحده، الفرقه بتاعته بتهاجم. نفس القصه بقى مدافع في وسط الجدول، فرقته مره تدافع ومره تهاجم على حسب الماتش او الفرقه اللي هتلعبها، فتلاقيه مره كويس ومره وحش. فالتقييم على اساس ايه؟ نفس القصه في لعيب خط الوسط. لعيب خط وسط بيلعب عنده تمريرات كتير هايله وسليمه، تيجي تبص في الملعب تلاقيها بتلعب بالعرض، تمريرات بالعرض، تمريرات مسافات صغيره في المضمون. تمام ماشي يا عم، ده رقم ستة، لكن انت عايز مثلا رقم تمانية. هتلاقي واحد تاني بيعمل تمريرات مش قوية، مش قوية بس كتير قوي وسليمة تمام، عكس واحد بيعمل تمريرات ممكن يعمل تمريرة حاسمة وغلطاته كتير في التمريرات، بس انا عايز منه اتنين تلاتة تمريرة حاسمة منهم ممكن توصلني تجيب لي جول. انت تشوف الارقام بتاع ده وده تقول لا ده طبعا احسن. على العكس صحيح ده اصلا اللي موصل فرقته مرتين تلاتة من اربع خمس كور عملهم صح من 10 تمريرات اتقطعت منهم. فاهم انت فاهم عايز اوصل ايه؟ فالسكاوت الشاطر هو اللي يفهم اللعيب اللي في منظومه تكتيكيه ناجحه، واللعيب اللي في فوضى تكتيكيه وبيحاول يظهر ويلمع. ده هو في سكاوت وفي كشاف شاطر. اللعيب ده لو اتحط في منظومه محترمه، في نظام تكتيكي محترم هيلعب وهيظهر. وفي لعيب ما يظهرش غير في الفوضى. الموضوع كبير وبحر واسع، فان انت تقعد على كرسي وتجيب كده وانت مغمي عينك وتقول يا اتخميت في لعيب، لا انت تستاهل كده، الموضوع اكبر من كده بكتير. فالكشاف كمان يعني في الانديه الكبيره قوي يعني منقسمه لثلاث انواع مثلا، منهم كشاف المواهب، كشاف المنافسين، كشاف التعاقدات. كل كشاف ليه طريق، ده فريق كامل من السكاوت. فموضوع انا بقول لك بس اللي هو على قدك هنا. واللي عايز اقوله كمان ان انت ما تتاثرش، انت كحد مسؤول عن حاجه في نادي ما تتاثرش ان انت تجيب لعيبه عن طريق السمع واللي انت تشوف لي وكيل منزل لي الصوره اللعيب هو عايز يصيطه اصلا ما انتش عارف حاجه عنه، وزمايله واصحاب اللعيب يعملوا له كومنتات ولايكات، فاهم، وانت تحس ان اللعيب مسمع وفلان بيتكلم عليه كل ماتش. وده في انديه بتجيب لعيبتها كده اصلا، فالموضوع وبعد كده تقول انك لبست، الموضوع كارثه. ده علم مش راي، مش راي حد، الموضوع علم ورقه وقلم وعين. لازم تدي نفسك وقت اللي انت تشوف اللعيب. لكن انا ما اعتمدش اكلم فلان واشوف فلان، لا، ابعت حد يشوفه ده وانت الموضوع بالنسبه لك جدي. لكن انت عايز تقول انت جبت ده فلان جبت ده فلان، مش كده خالص. والصفقه هتفشل، انت اصلا ممكن يكون كويس بس انت عندك ما ينفعش معاه الوضع انه يتاقلم يطلع اللي عنده معاك اصلا. فمن الاخر مش كل اللي ظاهر بالارقام بيبقى مش مؤثر. احيانا
بيبقى هو اصلا اللي شايل الفرقه. عشان كده فرق اوروبا بتبعت طقم بيشوف بالموسم كامل اللعيب علشان يجيب لعيب يدفع، عشان قبل ما يدفع فيه جنيه اصلا بيبقى عارف كل حاجه عنه، مش جوه الملعب، ده بره الملعب اصلا، حياته بره. انا بكلمك بقى على قدينا هنا. فانت ابعت يا عم، شوفوا حتى كام ماتش كده، الماتشات اللي جنبك، لو انت مكسل تسافر تشوفه. لكن ما تجيش مثلا بعد ما تسمع عن اللعيب تجيبه وتحرق معاه شهر شهر ونص فتره الاعداد عشان تشوفه، في الاخر تحس انه مش نافع معاك وتمشيه وتظلم اللعيب ده، وحرقته وظلمته يعني. ما فليه انت اللي سبب في كل ده؟ الاداره هي سبب في كل ده. انت لو مش هقول لك تدرس اداره وكده، موضوع تقريبا الكلام بالنسبه للناس اللي انا بقوله مستحيل. اتعب يعني، اتعب نفسك، اتعب نفسك، وحاول تقرا، حاول تقرا عن الاداره وعن ازاي اصلا تجيب لعيب كوره، اصلا ازاي تجيب لعيب في فريق. حاول تقرا الموضوع، والله يعني الانترنت ما لغاش حاجه. السلام عليكم.